بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بكل اسم هو له، نسأله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى. إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. نسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان، كما نسأله أن يبارك لنا ولكم في جميع ما نتعلمه ونعلمه، وأن يجعل خالصا لوجهه الكريم موجبا لرضوانه العظيم. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته في هذه الدقائق حول آيات في سورة الحج. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت. معنى الآية: واذكر إذ بينا ووضحنا لإبراهيم مكان البيت. الله سبحانه وتعالى أمر إبراهيم ببناء البيت، أمره بالبناء، ثم ليكون هذا المكان الذي أمر ببنائه ليكون مكان للعبادة، والمعبود هو الله. ووجه له 3 أوامر. لما أمره بالبناء وجه لإبراهيم في الآيات 3 أوامر. أول أمر: ألا تشرك بي شيئا، نهى عن الشرك. طبعا الكلام هذا يقول الله لما نهى عن الشرك توبيخ لكفار قريش وتقريع: يا من تفتخرون بأنكم من نسل إبراهيم وتفتخرون بذلك، هذا أبوكم إبراهيم لما أمره الله ببناء البيت أول أمر وجه له: لا تشرك بي شيئا. طبعا الشرك بلية البلايا، يحبط الأعمال، يفسدها. ولذلك أيها الكرام، مع الأسف الشديد لا زال إلى اليوم حتى من الحجاج من يدعو غير الله ويتوسل بغير الله. ينبغي للمسلم أن يصلح عقيدته وأن يسعى في إصلاحها، وأن يعلم أن النافع والضار هو الله. كثير والله يتمسحون في ثوب الكعبة، حتى إني رأيت وشاهدت بعيني لما نزل المطر من يضع كأس الماء تحت ثوب الكعبة ويشرب ماء أسود ويعتقد أنه بركة. جهل. ومن هنا أيها الكرام أول شيء وجه لإبراهيم نهى عن الشرك. لا بد من إصلاح العقيدة. كل حاج عقيدته فاسدة عمله مردود، والله لا بيقبل صلاته ولا صيامه ولا حجه طالما عقيدته فاسدة. ليش؟ لأن لا قيمة للصلاة للصيام لسائر أعمال بدون توحيد بدون إخلاص. هذا أول أمر. الأمر الثاني: طهر بيتي. طهر بيتي للطائفين. التطهير هنا تطهيره على درجتين: تطهيرا من البدع، من الخرافات، من الضلالات، من الشركيات. يعني والله أحد الأخوة يقول: سافرت إلى أحد البلاد الإسلامية من ناحية البدع، أول ما سلمنا من الصلاة نطق كذا 4 مدري 5 على المحراب ويدعون بأدعية غريبة، ما يقول حتى ما أدري شو يقولون. ففي واحد كان يعني هو جاء من هذه البلاد، كان حاضر، هو اللي نقل المشهد، قال وراح ينكر عليهم. يقول عود واحد سحبه من بينهم لأنهم لو تفطنون بشكل كان ضربوه. يعني حتى الإنسان لابد يكون حكيم إذا شاف مخالفة، يكون حكيم في يعني الإنكار وكيف توصل. إن هؤلاء جهلة. ترى إذا يعني سبحان الله الضلالات هذه والخرافات والبدعيات إذا تشبعت في قلب الواحد ترى ما يتركها بسهولة ترى.
ومن هنا أيها الكرام نهى الله إبراهيم أولا عن الشرك، ثم أمر بالتطهير، من تطهير البيت من الخرافات، من الضلالات، من الشركيات. الحمد لله تروح الحرم الآن، تروح المدينة، تروح المساجد في كثير من هذه البلاد، ما تشوف شيء من هذه البلاوي، الضلالات والخرافات. إذا بقيت فيها يعني حالات فردية للأشخاص أنفسهم هي ترجع له، لكن إما في شيء ظاهر ما فيه. وهذه نعمة عظيمة، تمسك الناس بكتاب الله بسنة رسوله، وإن تطيعوه تهتدوا. وأيضا يجي التطهير هنا معنى النظافة، طهر البيت نظفه. طيب التنظيف هنا قال للطائفين، لا يوجد بقعة في الأرض يجوز أن يطاف بها إلا الكعبة، وليطوفوا بالبيت العتيق. العتيق هو القديم اختصار، معنى العتيق هو القديم، له معاني كثيرة لكن هو أصح أقول فيها القديم. أسبق بيوت العالم، أقدم بيوت العالم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. أول بيت وأسبق بيت وأقدم بيت في العالم هو المسجد الحرام. هذا المكان الطيب المبارك هو أسبق حتى حج الأنبياء قبل نبينا محمد، موسى وهود وغيرهم من الأنبياء حتى آدم. ولذلك أيها الكرام هذا البيت العظيم طهرها الله سبحانه وتعالى وجعل للطائفين، الطائفين العبادة المختصة بهذا البيت. طبعا الطواف حول البيت على 4 درجات. طواف الإفاضة هذا في الحج، طواف العمرة ركن أيضا، وفيه طواف الوداع، وفيه طواف القدوم، وفيه طواف النافلة. طواف النافلة عبادة مستقلة، حتى لو ما كنت حاج ولا معتمر يجوز تطوف بالبيت. هي على الدرجات هذه، طواف الإفاضة، وأيضا هو الركن أيضا في العمرة. الثاني طواف القدوم هذا الحاج، وطواف الوداع، العمرة ليس لها وداع، هذا طواف الوداع في الحج. والطواف الرابع هو النافلة، طواف عبادة مستقلة يجوز الاتيان بها في غير حج ولا عمرة حتى تطوف بثيابك، وهذا يعني حول البيت. إذن قال وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود، يعني المصلين. هذا المكان الطيب اللي أمر الله إبراهيم، نهى عن الشرك، أمر بالتطهير، يطهر لمن؟ للطائفين خاصا بهم وخاصا بالمصلين. وأيضا هو قبلة للمسلمين في كل مكان، كل من أراد يصلي يتجه إلى الكعبة ويتجه إلى المسجد الحرام إلى مكة. وخص الركوع والسجود لأنها أفضل أنواع الصلاة، أفضل أركان الصلاة، ركوعها وسجودها. يقول الله في آخر سورة الحج: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير، وافعلوا الخير. هذا الأمر الثاني من ناحية اللي أمر الله به إبراهيم. نأتي على الأمر الثالث. الأمر الثالث بعد ما هيأ البيت وأصبح مهيأ، وقال أذن في الناس، أذن في الناس بالحج. الأذان أمرها الله بالنداء، قال يا رب أنا عبد ضعيف، أنا عبد ضعيف، وكيف يوصل صوتي لهذا البشر كلهم؟ قال عليك النداء وعلينا البلاغ. وإحنا ما سمعنا وقت إبراهيم ما أذن، لكن الأمة تقرأ الآن في القرآن نداء إبراهيم وصل إلينا وفي جميع أصقاع الأرض. وجاء الحجيج، شوفوا الآن الحجيج هذا النداء هذا قد تحقق، النداء هذا تحقق ويأتون بالملايين، ولو فتح المجال لأكثر لتوافد بعشرات الملايين. وقد طاف هذا بالبيت، وقد يعني جاءوا إلى هذا البيت أعداد لا يعلمهم إلا الله سبحانه وتعالى. وهذا النداء من عهد إبراهيم: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا. الرجال هنا ليس معناها الذكر، لا، المراد بالرجال هنا المشاة،
لأنها جاءت مقابل على يأتوك رجالا وعلى كل ضامر. الضامر هي الإبل، يعني يجون ركبان ومشاه. في سورة البقرة قال فإن خفتم فرجالا أو ركبان، يعني يجون يا مشاه يا ركبان. وكذلك في الحج يأتي الإنسان إما ماشي ويأتي إما راكب. أفضل شيء في الحج الركوب. يعني في ناس يجي يقول أنا جيت من شرق أوروبا ولا من أقصى أوروبا، جيت حاجا على سيكل ولا على قدمي، هذا تنطع، وهلك إيش تنطعون. ونبينا محمد حج راكب، وما خير الرسول صلى الله عليه وسلم في أمرين إلا اختار الأيسر. ترى الإنسان يتعمد المشقة، ترى هذا غلط. يعني تشوف الدرب اليسر والسهالة وكذا، وتروح تشوف لك أعصر شيء تروح ولهذا تفوتك طاعات كثيرة. بإمكانك تؤدي هذه العبادة بأقل جهد بأقل وقت، تختصر على نفسك. لكن أنت الآن لما يحمل الإنسان شهور كثيرة، كم تروح عليه من الواجبات، والسفر قطعة من العذاب ترتب عليها من الفوات الطاعات الكثيرة. لأن ترى الشيطان له طرق، ترى يعني بإمكانه أنه يخليك أنك تزيد في العبادات وتجتهد زيادة عشان تكثر على نفسك من الطاعات. يجي يوم القيامة تصلي، إذا زودتها زيادة وكلفت نفسك فوق ما تطيق، يجي عليك الأيام تمرض، يجي عليك يوم من الأيام تكسل، تجيك مشاغل ما تستطيع توفي. فلا بد الإنسان يكون عنده القصد، يكون معتدل متوسط، لا تكون لا تغلو ولا تجفو، تكون متوسط حتى تستطيع أنك تأتي بهذه العبادة في جميع الأحوال. هذا الشرع، أن يكون الإنسان متوسطا في عباداته، في الأشياء التي يختارها. بعد ذلك طبعا الأذان هنا أذن في الناس بالحج يأتوك رجالا، وقلنا إن الركوب هو الأفضل لأن الرسول حج راكب عليه الصلاة والسلام، إلا إذا كان الإنسان ما يجد أنه يركب ومشى. فورد في الحديث أجرك، يخاطب عائشة رضي الله عنها، والخطاب للأمة كلهم، أجرك على قدر نصبك ونفقتك، على قدر التعب، على قدر النفقة. واحد أنفق 50,000، واحد أنفق 1000، ليسوا سواء. وفيه ناس ضاعت نفقته وضاعت رفقته، ولقي تعب في الطريق ومشقات ومشاكل ما تعمدها وهي دخلت عليه. هذه يقول لك ربما ذنوب لا يغفرها لا طواف ولا صلاة ولا المشاكل اللي تجيك، الحر والزحام والضيق والهموم والتعب والمشقات اللي ذيك تكفر عنك الهموم هذه والمشاكل العقبات اللي تلقاك، لأن الطاعات هذه يجي فيها ابتلاءات. وسبحان الله والكرام يأتينا على كل ضامر. الضامر هي الإبل. طبعا الإبل هنا فيها تشريف لها، خصها الله وذكرها الله. الإبل أي عبادة، أي شيء يعين للعبادة يجعل الله له، يجعل فيه خير، ويجعل فيه بركة، ويجعل له ذكر حسن، ويجعل فيه لذة، ويجعل فيه سعادة. إيش هو الطاعات هذه؟ أي شيء يعين على الطاعات، أو أي مكان يكون فيه طاعة، أو أي خير تفعله يجعل الله فيه خير وبركة ولذة وسعادة وذكر حسن. والعكس، أي شيء يعين على المعاصي أو يكون عون للمعاصي يكون له ذكر سيء والعياذ بالله، ويذهب الله منه اللذة والسعادة. حتى اللي يزنون، اللي يسرقون، اللي يرتكبون المحرمات، يمحق الله بركة أعمارهم. حتى بعضهم يا أخوان توغل في الحرام حتى جعل الله صورة على أقبح صورة. اللي يقعون في المحرمات هذه يدور عليه الأيام، لأن شوفوا إبليس، ترى يقول لك إبليس كان على أحسن صورة، لما عصى أبلس وقلبها الله إلى أسوأ صورة. حتى الإنسان خلقها الله في أحسن تقويم،
فإذا عصى ردها الله إلى أسفل سافلين وإلى أقبح صورة. يحشرون يوم القيامة سود الوجوه زرق العيون على أسوأ الصور. وفي الدنيا اللي يزنون اللي يرتكبون المحرمات سبحان الله يذهب الله بهاء وجوههم، ويذهب الله وجوههم سبحان الله أيها الكرام. إذا كان من أهل الخير يجعل الله في وجهه قبلة كذا، يجعل الله في وجهه قبلة. وإذا في شر من يوم تشوفها تعرف الشر في وجهه، ويجعل الله في وجهه سواد وفيه بغضة من الله سبحانه وتعالى. هذا يعطينا إن البركة من الله. إذا عصى الإنسان ربه نزع منه اللذة والسعادة والخير والبركة والذكر الحسن إذا عصى. وإذا طاع الله أعطى عكسها تماما، يجعل فيه خير فيه بركة. شوفوا الإبل لما حملت الحجاج نوه الله عليها في كتابه، ويأتينا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق. شوف الحج سبحان الله تحققت دعوة، ترى ما بقي جنس في الأرض ولا بلد إلا ويجون الحج من كل جنس من كل بلد من كل مكان. الآن تصورنا أيها الكرام بقينا الغاية من الحج. لماذا نحج؟ طبعا الحج تروح على درجات، فيه ناس يحجون بقلوبهم وفي ناس يحجون بأبدانهم. حج القلب أحيانا قد يبقى ناس في بيوتهم وهم حجاج، وقد يحج ناس ويرفعون التلبية وما يقبل الله منهم، لأن عندهم مانع من الموانع، إما عقيدة فاسدة ولا رياء وسمعة ولا عنده نفقة حرام، ولا بعض الناس يا أخوان ما يكمل المناسك. والله بعضهم يا أخوان يوم العيد قد هو في بلده، قد وكل ناس يكملون عنها الحج ما ادري وراه من العجلة، وضيع يعني واجبات وكذا، بعضهم قد يفسد حجه. فالقضية أيها الكرام الحج له غاية، الغاية من الحج قال ليشهدوا منافع لهم. طبعا المنافع هذه أول حكمة وأول فائدة، والغاية من الحج قال ليشهدوا المنافع. المنافع دينية والمنافع تأتي دنيوية. أما الدينية فأعظم فائدة في الحج إكمال الدين للمستطيع، لأن غير المستطيع لا شيء عليه معذور. يقول على من يجب الحج؟ يجب الحج على كل مسلم، هذا واحد بالغ عاقل حر مستطيع. والاستطاعة تجي على درجتين، استطاعة مالية واستطاعة بدنية. إذا اجتمعت الثنتين البدنية والمالية يجب عليه الحج. أنا فقير، أنا صحيح ما يجب عليك الحج، فقير ما يجب عليك. لكن إذا كنت قريب في مكة ولو كنت فقير يجب عليك تحج إذا أنت قريب، لأن ما مطلوب منك مال، أنت قريب تقدر تمشي. إذا كان الإنسان عنده مال وما عنده قدرة بدنية، مريض ما يستطيع عاجز، هذا ينيب مكانه بالمال، يبحث عن منيب، إلا إذا لم يجد. يعني بحث واحد من يحج عني من يحج ما وجد أحد، هذا يسقط عنه الحج. لكن إذا استطاع وحج، هذه أول كرامة يكمل الإنسان دينه. تروا في ناس يا جماعة والله قد وصل عمره 70 سنة 80 سنة، حتى بعضهم كان في مكة ما حج مات، قد وصل عمره 90 سنة. شوف الناس يحجون كل عام وهو قاعد، والعياذ بالله حرمان من الله سبحانه وتعالى، ومخذول هذا الإنسان. شوف الناس يحجون ما بيحج، والله حتى بعضهم يفتخر بذلك، يقول أنا ما قد حجيت. وطبعا أيها الكرام أعظم كرامة إنك تكمل دينك. بني الإسلام على أركان 5 وذكر منها وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا، ولله على الناس حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. الفضيلة الثانية طبعا احنا بنختصرها علشان نستطيع ندرك الكلمة الثانية.
الحج مؤتمر إسلامي كبير جدا، وأشوفوا في الصلوات الخمس يحضر صف. صلينا في المغرب هنا 3 صفوف، الصف فيه فوق 150، 3 صفوف. في مساجد يمكن صفين، في حتى بعض الناس ما يكتمل الصف. هذه الصلوات الخمس. الاجتماع الثاني يوم الجمعة، ما فيه، المسجد مليان يوم الجمعة. العيد يكون أعظم اجتماع، أعظم يوم عرفة، هذا أكبر من جميع المجامع كلها في العام. لا الصلاة الخمس ولا الجمعة ولا العيد، يحضر في هذا المؤتمر 2 مليون 3 مليون. طبعا الشيطان إذا شاف الحجاج، الطرقات مليئة، المخيمات، الباصات، القطارات، شوف العالم هذا جايين رايحين، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لما الصوت هذا يصدح في الأجواء، يقولك ما رؤي الشيطان في يوم أغيض ولا أحنق ولا أحقر. الأحنق يعني حنق، يعني إيش؟ مقهور. شايف الناس كلهم جايين وحجاج، مؤتمر كبير ترى. يعني تصور لو أن 2 مليون 3 مليون تشوف من الكفار في مجمع، جاء الكفار من كل مكان واجتمعوا في المكان، كلهم هيبة، كلهم رهبة، شعارهم يرفعون حتى يخافوا الناس منهم. فالشيطان إذا شاف الحجاج بالأعداد هذه الكثيرة يغيظه، يحثو على رأس التراب الشيطان. إذا شاف أعداد المسلمين، هذا المؤتمر العظيم، ربنا واحد، ديننا واحد، كتابنا واحد، نبينا واحد. شوف ماذا قال الله في سورة الحج، لا أظن الأنبياء، إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. إن هذه أمتكم أمة واحدة. وأيضا في سورة المؤمنون، إن أمتكم، إن هذه أمتكم أمة واحدة. ولذلك أيها الكرام، الحج إنما المؤمنون أخوة، جاءوا من كل قطر. وبعدين لباسنا واحد، ما تفرق بين بلد ولا حقير ولا صغير ولا كبير، والناس كلهم. حتى شوف الآن في المطاف لما تشوف كيف لباسهم واحد، كيفهم سبحان الله حول الكعبة، ما تفرق بينهم ولا تدري من أي بلد. ما في غتر، ما في كذا، حاسرين عن رؤوسهم، خاشعين خاضعين، لابسين لباس المتواضعين، وجاءوا على هذه الهيئة. هذا سبحان الله يا إخوان، المؤتمر العظيم هذا يغيظ الشيطان. هذا المؤتمر العظيم، وتذوب فيه جميع الحواجز كلها، ويصبحون المسلمين لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد. فيها ثلاث قضايا تلبية هذه. أولا، يا رب ها أنت دعوتني الحج، ها أنا قد استجبت، لبيك اللهم لبيك، أنا استجبت استجابة، وجئت طائعا حاجا ملبيا للنداء، استجابة بعد استجابة، لبيك اللهم لبيك، يكررها. وبعدين يعلن إعلان تام أن الملك لله، والنعمة والثناء والنعمة، الملك والحمد والنعمة، ولا يكفي، لا بد من نفي الشريك، كلها لله وحده ولا شريك له. ليش؟ لأن الكفار نقضوها، ترى كانوا يقولون إلا شريكا هو لك تملكه ما ملك. وهذا زي اللي يقول لا إله إلا الله، ما مع الله إله، والله سبحانه وتعالى هو الإله الحق، ثم يقول لا في آخرها ينقضها، يقول إلا شريكا هو لك، ونقضوها. يعني هو هي التوحيد هذه، التلبية هذه، الشعار الحج. يقول أفضل الحج العج والثج. العج هو لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك،
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. باقي النقطة الأخيرة، طبعا أنا بتجاوز، ترى المنافع هذا كثيرة جدا. التعارف، المنافع الدنيوية، التعارف. يقول واحد والله أني حجيت، باقي معي ناس مسجلهم في جوالي 17 سنة ولا زلنا نتواصل، منذ 17 سنة، وفي ناس أكثر لا زال يتواصل مع الحجاج اللي حج معهم، وفيها تجارة وفيها منافع دينية ودنيوية، غير المغفرة، غير الطواف، غير الصلاة في الكذا، غير شرب زمزم، إجابة الدعاء، منافع كثيرة جدا في الحج. والحكمة الثانية، شوف كيف هي دقيقة جدا، قال ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة، يعني إن المسلمين يشكرون الله على نعمة بهيمة الأنعام مع الذكر لها. ليش؟ لأن الكفار كانوا لا يشكرون الله ويذبحون لغير الله، وبعدين يتقربون بها لغير الله، ويذكرون اسم غير اسم الله سبحانه وتعالى. حتى ان في ناس يا اخوان يقول لك روح في المكان الفلاني واذبح ولا تسمي، هذه والله مشكلة ما تسمي، عاد إذا نسيتها لها وجه، لكن يقول لك كذا أمر، يقول لا تسمي عليها، لكن إذا ما سميت عليها يأكلونها، هذا اللي يذبح لهم، لا تسمي عليها. شفت كيف؟ ويذكروا بسم الله. شوفوا الشافعية لهم قاعدة في الذبح، يقول بسم الله وجوبا والله أكبر استحبابا، فكانوا في ناس يذبحون على هذا، ماسك عليها بسم الله وجوبا والله أكبر استحبابا، هو يذكر حكمها. والصحيح أنه يقول بسم الله والله أكبر، لكن هو يذكر بسم الله واجبة والله أكبر مستحبة، بسم الله والله أكبر، هذا هو اللي يقول ويذكر اسم الله في أيام معلومات. قال يا ابن الحلال بالنسبة للأضحية هي سنة، صادق سنة، لكن هذا تمهيد ليتركها. هو يقول الكلام هذا يمهد علشان يترك الأضحية. الأضحية حكمها سنة مؤكدة قريبة من الواجب. من وجد سعة فلم يضحي فلا يقربن مصلانا، لا يصلي معنا. طيب وبعدين ما تقرب المتقربون في يوم النحر بأفضل من إراقة الدماء. ذبح هذا أفضل شيء يوم العيد اللي هو يوم النحر، يوم الحج الأكبر. جميع أعمال الحج كلها في هذا اليوم، حتى إنه أفضل من يوم عرفة. يوم العيد الأضحى أفضل من يوم عرفة، جميع أعمال الحج كلها فيه، الرمي والذبح والحلق والطواف والسعي، سعي الحج كلها في العيد. كل أعمال الحج كلها يسمى يوم الحج الأكبر، والأضاحي في كل مكان الناس يذبحون. يوم العيد هو أفضل أيام العشر كلها. ولهذا شوف كيف ورد في الحديث ما تقرب المتقربون في يوم النحر بأفضل من إراقة الدماء. ولهذا قال ويذكر اسم الله في أيام معلومات، والكفار كانوا يذبحون لغير الله، لعن الله من ذبح لغير الله. شوف ترى في نهاية الآيات هذه أمرنا بأمرين، قال اجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. اجتنبوا الرجس من الأوثان، اجتنبوا عبادة الأوثان، ونهانا عن قول الزور. ما هي شهادة الزور؟ ليست هي شهادة الزور، حتى المفسرين يشيرون الكلام هذا، لكن لا، ما هي. المراد بقول الزور الكذب. والكذب على ماذا؟ كانوا يحللون ويحرمون، لأنه قال ذلك ومن يعظم حرمات الله في الآية فهو خير له، وأحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم. فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور، التحليل والتحريم، لأنهم يقول هذه ويقول لك إن حرث وحجر، الأنعام والزروع يحرمون أشياء ويحللون أشياء. التحليل والتحريم هذا هو المشكلة فيها، هذا هو قول الزور.
هو قوله، يقول لا تكذبون على الله وتفترون وتحللون وتحرمون من عند أنفسكم. ثم في الختام أيها الكرام، طبعا قبل ما أختمها، لن ينال الله هذه الأضاحي ولا الهدي لحومها ولا دماءها، ولكن يناله التقوى. إذا ذبحت لله رفعك الله وأثابك الله، وإذا ذبحت لغير الله وافتريت على الله وكذبت على الله الويل لك. ثم قال ومن يشرك بالله، عين إلا يشرك بالله، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. طبعا شوفوا الشرك، يقول لك إن الموحد زي اللي متمسك في العروة الوثقى. شفت اللي متمسك في عروة غير اللي إيش ومن يشرك بالله زي اللي خر. يقول لك الإنسان إذا مات ورفعت روحه إلى السماء تلقى روحه من فوق، تلقى في أسفل سافلين. الكافر ما تفتح له الباب. ولهذا المشرك إذا أشرك هو زي اللي يرمى من مكان مرتفع عالي جدا تتخطفه الطير الشياطين. إذا أشرك الإنسان استولت عليه، أو تهوي به الريح في مكان سحيق، نار جهنم. وطبعا أيها الكرام، هو أي إنسان مشرك هو هالك باختصار. إنسان ساقط من مكان مرتفع جدا، إيش يحصل له؟ هلك. من يشرك بالله هلك، ومن وحد بالله نجا، هذا الموحد. وهنا كرر الكلام هذا. لعلمكم الآيات هذه مهمة جدا للحاج ولغير الحاج، في أحكام كثيرة، لكن نقف عند هذا عشان نستطيع أن ندرك المجلس الآخر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن الله يكرمنا وإياكم بطاعته. اللهم يا سميع الدعاء، يا رب الأرض والسماء، يا من له الدنيا والآخرة، يا من له ملك السماوات والأرض، اللهم إنا نسألك وأنت الكريم الذي لا أكرم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، والعظيم الذي لا أعظم منه، يا عظيم المن، يا كريم الصفح، يا واسع المغفرة، يا حسن التجاوز، يا حي يا قيوم، نسألك في هذه الساعة المباركة لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا ولأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولهم وللجميع كل ذنب، فرج عنا وعنهم كل كرب. اللهم يا مالك الملك هب لنا رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، تهدي بها قلوبنا، تهدي بها قلوبنا، تشرح بها صدورنا، تيسر بها أمورنا، تغفر بها ذنوبنا، تستر بها عيوبنا، تكتب لنا بها في هذه العشر المباركة أوفر الحظ والنصيب من كل بر ورحمة وخير وعافية، سواء في بقية هذا الشهر أو العشر المباركة. اكتب لنا فيها كل خير، يسر لنا فيها كل خير وكل أمر، واستعملنا في طاعتك، واكفنا واكف أهل هذه البلاد والمسلمين في كل مكان. اكفنا جميعا كل شر وكل بلاء وكل فتنة، افتح لنا كل مغلق، يسر لنا كل عسير. اللهم أعنا على الذكر وعلى الشكر وعلى حسن العبادة، زودنا التقوى، اغفر ذنبنا في الآخرة الأولى، ويسرنا لليسرى، جنبنا للسوء والفحشاء والعسرى، اجعلنا من عبادك المخلصين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.